شو هو اللي صار؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. على راسي. اسمع فتحي. خير؟ أنا وصلني إنك أنت والعضوات مصدقين الحكي اللي عم تحكيها الحرمة. عود هلا لنشوف، لسه العقيد أبو فهد ما خلص حكي. شو هو اللي صار عقيد؟ اللي صار يا جماعة إنه الحرمة هي اللي بلشت. بترجاك عقيد. حسبي الله ونعم الوكيل. بس الحقيقة لازم تبان عقيد، وإذا الحرمة ما لها سائلة على سمعتها تصطفي. كرمال المرحوم أبو قاعود وأولاده. الله يرحمه، بس أبو قاعود ما بيرضى بالظلم. مرتخي يا جماعة، عم تتهمني هالتهمة الباطلة كلياتها من شان الورثة، هي هي كل القصة.